فيه وفيه. كاين سبحان الله العظيم واحد النوع كيشخر الشخير ديالو فيه السيمفونيه، ما عرفنا كيشخر ولا سالح الغنم. وكاين واحد النوع اخر عنده واحد الشخير سبيسيال كيشخر وكاينين سبحان الله العظيم كله شخيره. وكاين اللي عنده شخير سبيسيال كوكوطه وكطيب. انا واحد النهار جا عندنا واحد السيد من العروبيه، نعستو في الصاله، وداك الصاله فيها شرجم كيطلع للزنقه، ها حط راسو وبدا واش شخيره عباد الله. ما نقولش لكم، ما نعاودش لكم. طليت من الشرجم بات لي الجوقه في الزنقه، العيالات الرجاله الدراري كيديروا ليا ياك لاباس اخويا، واش خاسره لكم شي جعبه ديال روبيني؟ ياك ما شي بوطه هادي كتزعزع؟ خويا راه عاشوره سالات. شريف هذاك الشيء اللي واقع عندكم في الدار ياك لاباس؟ داركم بوحدها كتزعزع ياك ما بغات تريب؟ كل واحد شنو كيقول. وانا ندير في راسي هادو كلهم اللي كيجمعوا لي هاد الجوقه، ما كاينش اللي يجمع لي الجوقه الا قد هذا اللي عندي بايت في الدار. مشيت غا حركته. انت في عار الله واش شريف وفيق ياك مال الوساده عوجه، ياك مال الوساده عوجه. فاق وين هاد فيا؟ اش بغيتي؟ الله يا ودي عندي، الله يا ودي اش بغيتي عندي؟ كنت ناعس سير نحلم، يلا باغي نشد الفلوس وانت تفيقني. قلت له ديالاش هاد الفلوس؟ قال لي يلا بعت البغله ومولا البغله اللي غيشري من عندي البغله مد لي الفلوس وانت تفيقني. اش بغيتي عندي؟ قلت له نعس كمل نعاسك حتى تاخذ الفلوس ونوض خرج بحالك الزنقه. والله لا بتي عندي هاد الليله اسيدي انت راه فيقتي درب، نوض قاعد عليا نوضها العار هكا الفلوس ديال الكار وما تباتش عندي ليله في الدار. الحمد لله بعدا حنا الدراوش راه كنشخروا على بعضياتنا. واجي تشوف الشخير ديال دوك ديال صحاب البرلمان ما يفيقوه غير صحاب التصفاق.